السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناه سميره شعيب. الاقتراح ديال اليوم هو اقتراح جد مميز. غنقترح لكم ان شاء الله واحد التحليه ديال ضيوف الغفله كتوجد في رمشه عين، مكونات جد بسيطه والنتيجه شي حاجه رهيبه البنات. كتجي هاد التحليه غزاله في المذاق وحتى في المنظر. هانتوما غتشوفوا معايا. بالنسبه للمقادير جد بسيطه، غنحتاجوا 3 الكيسان ديال الكوك، وعندي 2 ساشي ديال الفاني كما كتشوفوا معايا. بالنسبه للكوك خذوا نوعيه جيده. انا بالنسبه لي راه ما طحنتوش، بغيتو طحنوه نتوما طحنوه. عندي معلقه كبيره ونص ديال كريم باتيسري او الكاستر، كل واحد شنو تيقول ليها. يطرو ديال الحليب، عندي يطرو ديال الحليب عادي. كاس ونص ديال سكر حبيبات او سكر سنيده. عندي هنا 4 المعالق ديال مايزينا او نشا الذره البنات. غادي ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذ واحد الطنجره كنوضعوا فيها الليترو ديال الحليب او لتر حليب، يعني حليب عادي بارد غنديروه في الطنجره. من بعد البنات غادي نزيدو ليه كاس ونص ديال سكر سنيده او سكر حبيبات. طريقه جد سهله، ما كتاخذش واحد الوقت. في رمشه العين كتوجد هاد التحليه. كديروها هكا جاو عندكم ضيوف الغفله، وعلاش لا ديروها حتى لراسكم لوليداتكم، كتجي غزاله. من بعد كما كتشوفوا معايا البنات غادي نزيد 4 المعالق كبار ديال مايزينا او نشا الذره. يعني كنوضع المكونات كامله في الطنجره وغادي نوضعها على النار. هانتوما غتشوفوا معايا طريقه التحضير البنات. من بعد كناخذ ساشي ديال الفاني، 2 ديال ساشي فاني غادي نوضعهم على الكوك. بالنسبه للكوك قلت لكم خذوا النوعيه جيده. كاينه واحد النوعيه اللي كتكون رطبه ورقيقه وكتكون بحال ميدمه شويه، كاينه النوعيه اللي كتكون تيكون حرش وتيكون الكوك كبير. الا كان حرش بزاف وكان داك كبير يعني ماشي صغير، تقدروا تطحنوها البنات. كيبقى داك الاختيار ديالكم، بغيتو تخليوه هكاك وتوضعوه ماشي مشكل اللي بغيتو. المهم خديت معلقه ونص ديال كريم باتيسري وضعتها على الكوك ورشتو معايا. درت 2 ساشي ديال فاني وضعتهم هما حتى هما على الكوك، وغادي نخلطهم عادي، غير كنخلطهم مع بعضياتهم. غادي نوضع كل شيء في الطنجره البنات، يعني هاد المقادير كامله غادي نوضعها في الطنجره غادي نحركها مزيان. هانتوما تشوفوا معايا. ناخذ الطنجره ديالي غادي نضيف لها ما تبقى من المقادير اللي هي الكوك، كريم باتيسري او الكاستر، الساشي ديال الفاني، 2 ساشي ديال الفاني. كنعتذر البنات غيبان لكم صوتي ما هواش، رانا عيانه البنات، دعيو معايا بالشفاء. مهم البنات من بعد كنخلط مزيان. الا كان عندكم الطراب اليدوي احسن طربوا مزيان باش ما يبقى لكمش هذوك الكوك يكون بقى يدير لكم بحال شي كويرات. انا عندي الطراب اليدوي صغير، يعني ما بقاش كيما كان عيان، يعني واخا كنخدم به ما كيعطيش واحد النتيجه احسن. عاد ان شاء الله لو وليت شويه غادي نخرج نشري واحد الطراب. انا كنخلط غير بهاد السباتيلا، يعني غادي كيما شفتوا معايا راني وضعت الطنجره ديالي فوق النار هادئه مع التحريك حتى كيعقاد ليا الخليط على هاد الشكل كيما كتشوفوا معايا. يعني النار تكون هادئه مع التحريك المستمر حتى كيعقاد الخليط ديالنا، ماشي عقاد يولي قاصح. صافي فوا كيشد راسو صافي كنحيدو من فوق النار. يعني شي حاجه بسيطه، المذاق ولا اروع. ممكن تضيفوا اي اضافه بغيتو، من يعني بغيتو ديروا شي ملون، بغيتو ديروا شي نكهه، نكهه البيستاج الخوخ اللي بغيتو ماشي مشكل. بالنسبه لي انا اكتفيت بالفاني فقط. بغيتو ديروا المكسرات راه ممكنه البنات، كيجيو المكسرات زوين. من بعد ما حيدت الطنجره ديالي من النار كما شفتوا معايا غادي ناخذ واحد المول. انا عندي هذا المول، كان عندكم مول تا ديال الكيكه راه ماشي مشكل. غادي ناخذو غندير له واحد الدهينه خفيفه ديال الزيت. انا درت هذه غير احتياطي وصافي، اصلا المول ما غاديش يلصق ليا. المهم نتوما من الاحسن ديروها يعني دهينه خفيفه ديال الزيت. وغادي نفرغ الخليط ديالي ديال التحليه ديال الكوك. غادي نفرغ كامل كما كتشوفوا معايا، كامل عندي الخليط. وغادي نقاد ليه الوجه ديالو، يعني الوجه غادي نسطحو بالمعلقه يعني نقادو.
وغادي ندخلها الثلاجه، يعني ندخلها الثلاجه ماشي المجمد، غير الثلاجه، ونخليها حتى تشد راسها وتبرد. يعني انا درتها في الصباح نقدمها حتى لديك مثلا درتها مع الصباح مع ديك العشرة، نقدمها حتى لديك 12 ولا الوحده. يعني الوقيته ديال الغدا لا جاو عندكم الضياف ولا جاو ولا كانوا جاو العشاء ديروها في العشيه، كتجي غزاله. ممكن ديروها حتى لوليداتكم. كما شفتوا معايا درتها في الطبيسيل هذا، وغادي ندخلها الثلاجه، ومن بعد ما تبرد غادي نخرجها ونقدمها لكم تشوفوا كيفاش كتجي. ها هي التحليه ديالنا، ها هي موجوده دغيا شدت راسها، ما كتاخذش واحد الوقت نهائيا في الثلاجه، تقدروا ديروها غير نص ساعه وها هي موجوده. كاين اللي كيبغيها بارده راها كتكل بارده، اللي بغى ياكلها سخونه راه كتبقى سخونه، يعني كتبقى دافيه، ما كتبردش بزاف. لا بغيتوها ما تبردوهاش بزاف راه ماشي مشكل، بغيتو تاكلوها بارده كديروها في الثلاجه. يعني كما شفتوا معايا راه كتوجد بسرعه وكتعطي واحد المنظر غزال. تقدروا تزينوها بالشكلاط على شكل خطوط وترشوا ليها شويه ديال اللوز. بالنسبه لي انا غادي نزينها بهذا الكوك اللي شفتوا معايا، الكوك اللي كانت سبقت وشاركت معكم في واحد الحلوه. راه كيما قلت لكم هذا الكوك هذا صايبته راسي في الدار بالنكهه ديال البيستاش، كيجي زوين زوين. بغيتو تزينوها بالبيستاج، لا كان عندكم البيستاج كيجي احسن. وها هي التحليه ديالي كتجي على الشكل من بعد ما قطعتها، كتجي لذيذه كتجي راقيه. وحتى في هذا التبصيل يعني ديال التبصيل ديال التقديم راه ممكن ديروا الديسير، ممكن ديروا المكسرات، عطا الله ما ديروا. يعني عطيتكم فكره، عطيتكم تحليه سهله مهله توجدوها كيف ما بغيتوا، يعني تزينوها كيما بغيتوا باي طريقه. اهم حاجه هي مكونات جيت بسيطه، كتجي زوينه راقيه للضيوف غفله. نتمنى تعجبكم هاد التحليه، وهانتوما غتشوفوا معايا انا غادي ندوق واحد شويه. سمحوا لي الا شهيتكم. نتمنى البنات اللي عجبكم لا فيديو ما تنساونيش في البارطاج واللايك والاشتراك اللي عجبتكم القناه. وشكرا لاي واحد تيتعاون معايا في القناه وكيشاهد الفيديوهات وكيخلي لي كومونتير زوين، شكرا ليه. وخليتكم على خير ان شاء الله. غادي نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يوصلكم وانتم بأتم الصحه والعافيه يا رب، وتكونوا هانيين.